هلاو، شلونكم؟ اليوم سويت عصرونية تجنن، خلية النحل بجوز الهند وزينتها بالحليب المكثف. شقد ما اقول لكم طيبة ما انطيها حقها، وريحة البيت موضوع ثاني راح تصير. مكوناتها كلش سهلة، راح اكتبها اسفل الفيديو بالتفصيل. خليت 4 اكواب طحين صفر وظرف خمرة اي ما يعادل ملعقة كبيرة، وملعقتين شكر ورشة ملح، و3 ملاعق حليب powder. عجنتهم بمي دافي وسويتها عجينة تكون شوية يعني قوية. وبعدين ضفت الزبد يكون 40 غرام بدرجة حرارة الغرفة، وعجنتها كلش زين. إذا ما عندكم زبد عادي خلوا زيت تقريبا 3 كوب. وبعدين تركتها تختمر لمدة 40 دقيقة أو ساعة بمكان دافي نغطيها. شوفوا العجينة شلون صارت عندنا تخبل. نسويها كرات متساوية الحجم، نغمسها. أول مرة عندي كاسة بيها حليب وبيض، وكاسة الثانية بيها جوز هند، وأدخلها الفرن على حرارة 180 من فوق ومن جوا، وعوافي.